I gave you my heart. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي أحبائي، مرحبا بكم في حلقة جديدة لهذا اليوم. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو ومشاركة الفيديو طبعا إذا أعجبك الأمر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. موضوع حلقتنا لهذا اليوم هو حول لماذا اختار الله طائر الغراب من بين كل الطيور والحيوانات لمعرفة كيفية دفن الميت. ولكن أولا نبدأ بقصة أبناء آدم عليه السلام لكي نفهم ما حدث ونفهم لماذا اختار الله طائر الغراب لكي يدفن ويعني يشرح لقابيل كيفية دفن أخيه. بعد أن وسوس الشيطان لآدم عليه السلام بأكل التفاحة هو وزوجه في الجنة، أمر الله آدم بالهبوط إلى الأرض عقابا له وعقابا منه، وأمره أن يكمل حياتهما ويتناسلا ويكمل ما بقي من حياتهما في الأرض إلى يوم البعث. فعاش آدم عليه السلام وزوجته حواء في الأرض عدة أعوام إلى أن أنجب أول طفلين لهما، ألا وهما هابيل وقابيل. كانت لهما طفلة صغيرة في رعايتهما الوحيدة في ذلك الوقت، وأراد كل منهما أن يتزوجها، فلم يتفاهم هو وأخوه في الأمر، فانتهيا بنتيجة مفادها أن يسألها بمن ستتزوج. ولما أخبرها بالأمر وبمن ستختار اختارت أن تتزوج بهابيل. في تلك الفترة شعر قابيل بالغيرة وفكر في خطة لكي يقضي عليه، أو في الأول لم يفكر أن يقتله، فكر فقط كيف سيخطفها ويهرب، المهم أن تكون من نصيبه. ولكن فيما بعد أراد أن يتشاورا فيما بينهما، فانتهى بهما الشجار إلى أن قتل هابيل قابيل، أو العكس، إلى أن قتل قابيل هابيل، إلى أن أرسل الله تعالى غرابا ليقتل غرابا آخر مثله، وقد حفر له حفرة ودفنه فيها. فاستنبط قابيل هذه القصة، قصة الغرابين، وفعل كما فعل الغرابين، وكانت أول جريمة قتل على الكرة الأرضية أو على مر التاريخ. بعد أن انتهى من قتله فكر كيف سيدفن الجثة، واستفاق من غيبوبته ونوبة غضبه، لكنه لم يدرك شيئا، لم يدري ما يفعل. فيبقى السؤال المحير هو لماذا اختار الله طائر الغراب من بين كل الطيور ليعلم قابيل وسائر البشرية طريقة الدفن. إلى يومنا هذا ما زالت موجودة طريقة الغراب، لماذا اختار الله؟ السبب الأول هو أن الغراب هو من أذكى الطيور وأمكرها على الإطلاق، وقد خلقه الله مؤهلا لهذه المهمة. فقد أثبتت الدراسات العلمية أن الغراب يملك أكبر حجم لنصفي الدماغ بالنسبة إلى حجم الجسم في كل الطيور المعروفة، قريبا ما يقارب بحجم دماغ الإنسان، فيها تتعالج معلومات كثيرة إلى غير ذلك من عمليات حسابية لتضمن له بقاء. ثانيا، الغربان تعيش في مجتمعات كما يعيش البشر، ولها عدة محاكم تعاقب المخطئ وتقتص منه. هذه فطرة وضعها الله بها وميزها عن سائر الطيور، ولهذا تجعلها من أكثر الطيور دهاء وعدالة من بين كل الطيور. إذا ما طائر غراب لطائر صغير من الغربان أي فرخ طعامه، فإن هذه الغربان
الغربان تأخذه إلى محكمتها وتقتص منه وتأخذ حقه، إلى قد تصل إلى الردم حتى الموت. المعلومة الثالثة أو السبب الثالث، ومن بين المعلومات التي أثبتتها دراسات سلوك عالم الحيوان في جامعة أكسفورد أو هارفارد محاكم الغربان، وفيها تحاكم الجماعة أي الفرد يخرج على نظامها حسب قوانين العدالة الفطرية التي وضعها الله سبحانه وتعالى على نظامها، يعني بقوانينها الخاصة. يعني هناك عندهم دستور ومحاكم وكل شيء. المعلومة الرابعة، وهي التي من بين كل المعلومات غريبة وعجيبة في نفس الوقت ومفيدة، يعني لتفسير ما فعله الحيوان في موقف أبناء سيدنا آدم، ألا وهي أثبتت الدراسات الحديثة والعلماء في علم الحيوان بأن الغراب هو من بين سائر الحيوانات والطيور وهو الوحيد القادر على دفن موتاه بعد موتهم. المعلومة الخامسة، نظرا لأن الغراب أو الغربان طيور ذكية جدا، فلذلك هي لديها قدرة على حل المشكلات وتمتلك مهارات تواصل مذهلة. فمثلا عندما يصادف غراب إنسان فإنه يعلم باقي الغربان كيف تتعرف عليه، فالغربان لا تنسى الوجوه أبدا، أي أن لديها ذاكرة ربع حجم دماغها عبارة عن ذاكرة. فلذلك يوجد بعض أنواع الغربان التي تقوم بالهجرة من مكان لآخر بحثا عن الدفء، بينما الباقي لا يغير موطنه أبدا. وتقوم الغربان بالانتقام من قاتل أحد أفرادها، حيث تجتمع معا في مجموعة واحدة ويتجهون نحو القاتل الذي من الممكن أن يكون حيوانا مفترس في البرية أو يقوم بقتله هو أيضا. المعلومة السادسة، يعتبر الغراب في نظر بعض الثقافات الغربية أو العربية رمزا للتشاؤم، أي عندما ترى غرابا فإن ذلك يدعو إلى التشاؤم مع بعض الحيوانات مثل صراخ البومة أو عويها والبعض من الأمور البغيضة الأخرى، بينما يعتبر في ثقافات أخرى كاليابان مثلا رمزا للتفاؤل والحظ الجيد. ولكن على كل، سواء كنت من مؤيدي هذه أو تلك، ففي النهاية يبقى الغراب من أذكى الطيور التي يمكن أن نتعامل معها. المعلومة السابعة، تعتبر الغربان من الطيور الآكلة للحوم، وبذلك فهي تأكل كل شيء تقريبا من حيوانات صغيرة كالثدييات والبرمائيات والسمك والزواحف والبيض وحتى الجيفة عافاكم الله. ويتناول أيضا الحشرات والبذور والحبوب والمكسرات والفواكه والرخويات والديدان، حتى أنه قد يأكل الطيور الأخرى ليست من نفس صنفه، أي طيور أخرى، بل الأمر تخطى ذلك لدرجة أنها تأكل من القمامة. المعلومة الثامنة، تتواجد الغربان في كل دول العالم تقريبا، فهي من أكثر الحيوانات تواجدا وتغطية على مختلف الكرة الأرضية، فلا يوجد مكان يخلو من غراب على اختلاف أنواعها. فالغراب الأمريكي يعيش في أمريكا الشمالية ويتواجد في كثرة وبكثرة في الأماكن المفتوحة مثل الأراضي الزراعية والمراعي. أما الغراب السائد وهو الأكثر انتشارا في العالم يوجد في شمال أوروبا والشمال الأقصى مثل الدول الإسكندنافية وإيسلندا وغرينلاند، كما أنه موجود في آسيا بدءا من المحيط الهادئ وحتى الهيمالايا وإيران والهند، ويتواجد في شمال غرب إفريقيا وجزر الكناري، ويوجد أيضا في غرب أوروبا وغرب آسيا، وموجود في أمريكا الوسطى مثل جنوب نيكاراغوا، أي أنه يفضل التواجد في السواحل والغابات الجبلية بعيدا عن الصحاري، ويحب التواجد في المنحدرات الصخرية وضفاف الأنهار المفتوحة وأحيانا في الصحاري أيضا. أحبائي في الله، أخيرا وليس آخرا، يجب مع كل قصة أن نستخلص حكاية وتجربة، ومن قصة الغراب وفوائده وماذا يفعل وقصة سيدنا آدم وأبنائه نستخلص شيئا من الغراب وخاصية أخيرة، ألا وهي العدل الإلهي. فالغراب هو أكبر مثال للقصاص وتطبيق العدل الإلهي كما ذكرنا، فهو يقوم بمعاقبة المجرم كما يعاقب
أو أفضل مما يعاقب الإنسان أحيانا. وفي النهاية لا تنسى عزيزي دعم الفيديو بلايك واشتراك في القناة إن أعجبك، وإن أردت أن يصلك كل جديد، وشارك الفيديو إن أردت. أستسمعكم الله، نلتقي في حلقة جديدة. I gave you my heart.